جربت تعيش مع حد لشهور وتخرجوا وتروحوا وتيجوا وتحبوا بعض وتكتشف في الاخر ان الشخص ده مش موجود اساسا؟ شفت مره حد بيقولك ان هو المهدي المنتظر؟ دول يا صديقي مش مجانين ولا لابسهم جن، دول ناس عندها شيزوفرينيا. الفصام يا صديقي او الشيزوفرينيا او انفصام الشخصيه مش هو اللي احنا فاكرينه ان انت بيكون عندك كذا شخصيه، كل شخصيه ليها عمر معين وشخصيه معينه. لا، ده اضطراب الهويه التفرقي، وده في فرق كبير بينه وبين انفصام الشخصيه، وده عموما مش موضوع حلقتنا النهارده. الفصام هو انك تكون عايش مش عارف هو ده الوهم ولا ده الحقيقه. زي مثلا فيلم اسف على الازعاج، كان بيحب بنوته اسمها فريده وبيخرج معاها وبيتصوروا وبيروحوا ويجوا، وبيكتشف ان اساسا فريده مش موجوده من اساسه. وبرضه كان بيحب باباه جدا وبيتكلم معاه بشكل يومي، وفي الاخر بيكتشف ان باباه اصلا ميت بقاله سنين، ولكن هو مش عارف يفرق ما بين الوهم وما بين الحقيقه. وعندك حاجه زي روايه آن للكاتب محمد صادق اللي كان بيتكلم فيها عن بنوته هربت يوم فرحها مع الشخص اللي بتحبه، وبعد ما هربت معاه لمسافات طويله وطول اليوم كانوا مع بعض، بتكتشف اساسا او بنكتشف احنا معاهم في الروايه ان الشخص ده ميت اساسا. القصص دي مش بس في الافلام والروايات، بل هي موجوده على ارض الواقع عند الناس اللي عندهم فصام. واثبتت الدراسات ان اقل من 1% من سكان العالم بيكون عندهم فصام. يجي حد دلوقتي يقول لي طب حلو، دي نسبه كويسه، النسبه دي قليله جدا. ولكن النسبه دي تبان قليله، ولكن لو طبقناها على بلد زي مصر فهتلاقي ان مصر فيها بالمنظر ده حوالي 1,000,000 مصاب بالفصام. فعندك مثلا مستشفى العباسيه بتستقبل شهريا 6000 حاله فصام بمعدل 72,000 حاله فصام في السنه، رقم مش قليل تماما. فاحنا لازم نكون فاهمين وواعيين ايه هو الفصام وليه في ناس كتير بتصاب بيه. وعشان كده النهارده هنتكلم عن اعراضه واسبابه وعلاجاته المعروفه، كمان ايه اللي بيحس بيه مصاب الفصام. هو اختصار لك شكل مريض الفصام، فهو الشخص اللي انت بتشوفه بتقول عليه مجنون، او بيكون المعنى الحرفي للمريض النفسي بالصوره النمطيه اللي احنا اتعودنا عليها، انه شخص قاعد لوحده كتير، بيتكلم مع نفسه، بيعمل حركات غريبه مش مفهومه، كلامه متلعثم، ما بيعرفش يقول جمله مفيده اساسا. بتلاقيه اوقات ممكن يهرب من البيت، او ان هو يمشي لمسافات طويله جدا ويتوه وما يعرفش يرجع، شايف هلاوس وسامع اصوات مش موجوده، واوقات كمان بيحس او بيلمس او بيدوق حاجات هي مش موجوده. ممكن اوقات كمان تلاقيه جامد تماما في مكانه، يعني قاعد واخد نفس الوضعيه ولا بيتحرك ولا بيتكلم، لدرجه ان انت ممكن تفكر ان هو مات مثلا. او بيكون دايما عنده تخوف ونظريه المؤامره، ان مثلا عم محمد البواب بيخطط من زمان انه يقتلني ويحط لي السم في العصير مثلا، انه انا معمول عليا مؤامره وانه انا هتقتل، وان حد دايما بيراقبني. او يبتدي يتخيل نفسه عالم او حد ذكي جدا، او يبتدي الاصوات اللي هو بيسمعها يفكر ان دي وحي، وان هو النبي، او ان هو المهدي المنتظر زي ما شفنا ناس كتير، او ان هو رسول من الله مثلا. فلو هنختصر ايه الاعراض اللي بتكون عنده، الاحساس بالاضطهاد والخوف الشديد من ان حد يكون بيراقبه او بيحاول انه يعمل مؤامره ويقتله. تاني حاجه معانا الهلاوس، ان هو يشوف او يحس او يدوق او يشم حاجه هي مش موجوده، او انه يتكلم مع حد هو شايفه وهو اساسا مش موجود في الحقيقه. في كمان حاجه اللي هي فقر الكلام، ان هو لما بيجي يتكلم بيكون متلعثم جدا، ما بيعرفش يجمع جمله مفيده. زي ما قلت لك سلوك حركي غير معتاد، حركات غريبه ومريبه ومش مفهومه من اساسه. التركيز عنده والذاكره بيكونوا مشوشين جدا جدا، ما بيكونش قادر انه يركز في حاجه او ان هو يقول لك معلومه مفيده. بيفقد اهتمامه ورغبته تجاه اي شيء كان بيحب يعمله. يعني ممكن يكون ابنك كان بيحب ينزل الكليه ويروح مع اصحابه وهكذا، وفجاه تلاقيه منعزل في اوضته مش عايز يتعامل مع اي حد. الجدير بالذكر ان مريض الفصام مش بيتولد كده اساسا، يعني هو بيتولد بيكون شخص طبيعي جدا لحد ما بيجي وقت معين ممكن يكون تعرض لصدمه، زي مثلا انه تعرض لحريق، او ان هو تعرض للتهجير، او ان فقد حد من اهله، او ان هو تعرض للعنف او للاغتصاب او لاي نوع من انواع الاعتداء اللي ممكن يأثر على نفسيته. فبالتالي وقتها يبتدي تظهر عليه اعراض بالتدريج، او الاعراض تظهر عليه فجأة. ده غالبا بيكون يا اما في بداية سن المراهقة يا اما ما بعد العشرينات بشوية. واثبتت الدراسات ان اكتر ناس معرضين لاضطراب الفصام هم الناس اللي بيكونوا مهاجرين بره او مسافرين بره لفترات طويلة، بيكونوا
لان هم بيكونوا في مكان هم مش عارفين فيه حد، اوقات ما بيكونوش فاهمين اللغه اللي هم فيها، ما بيكونوش فاهمين المجتمع اللي هم فيه، بيكونش في حد حواليهم، فبيكون اوقات عندهم خوف من فكره ان حد يكون عايز يسرقهم، او ان هم عايشين لوحدهم، او ان حد يكون بيطاردهم او بيمشي وراهم. وممكن دي تكون بدايه لظهور مرض الفصام عندهم. ايه الاسباب؟ يعني ايه اللي بيخلي حد طبيعي فجاه يحصل له الكلام ده؟ ايه الاسباب المعروفه لحد دلوقتي؟ وجود خلل في كيمياء المخ زي الدوبامين، وده اللي بيأثر على التفكير والادراك، وان هو يفرق بين الوهم والحقيقه، يفرق بين الصوت اللي سامعه ده حقيقي ولا ده صوت مش موجود. وطبعا اهم عامل معانا العوامل الوراثيه، ده ممكن يؤدي ان الشخص ده يصاب بالفصام بنسبه كبيره جدا. تركيب المخ، في دراسات بتقول ان وجود خلل في تركيب المخ زي حجم او شكل او وظيفه اجزاء معينه من المخ ممكن تؤدي ان الشخص يصاب بالفصام. زي ما قلنا عوامل نفسيه زي فقد حد عزيز عليه، او التعرض لحادثه، او التعرض للتهجير. وفي عوامل تانية بتحصل اثناء الحمل والولاده زي نقص الاكسجين وقت الولاده، او سوء التغذيه اثناء الحمل، او الام تصاب بنوع من انواع العدوى. وفي حاجه تانية مهمه جدا ممكن تؤدي لان الشخص يصاب بالفصام، وهي تعاطي المخدرات. فالمخدرات والحشيش وما الى ذلك بيكون فيه مواد كيميائيه ممكن تاثر على كيمياء المخ، وده يؤدي ان الشخص يصاب باضطراب الفصام. وزي ما قلنا من ضمن اهم العوامل المحفزه الهجره والعزله، وان الشخص يكون لفترات طويله لوحده، فده ممكن يؤدي لهلاوس سمعيه او بصريه. السؤال الاهم واللي احنا عاملين حلقه عشان نفهمه، هل مريض الفصام بيعيش حياته كلها كده، ولا في علاج دوائي او غير دوائي ممكن يساعد في تحسن حالته؟ هو في علاجات كتير، ولكن مش شرط انه كلها تؤدي ان الشخص يتعافى بالكامل. في علاجات دوائيه متاحه او زي الاسبيردون والاولانزابين، والعلاجات دي بتكون مضاده للهلاوس والذهان بحيث ان هي تقلل من حده الحاجات الغريبه اللي هو بيشوفها وبيسمعها. ولكن انا لا انصح باستخدام اي دواء علاجي تحت اي ظرف بدون استشاره طبيب. وفي علاجات تانية كتير جدا بس مش هقدر اذكر اساميها كلها في الفيديو. عندنا علاجات بتكون نفسيه زي العلاج المعرفي السلوكي، واللي بيساعد في ان هو يخلي المريض يقدر يفرق ما بين الوهم والحقيقه، ما بين الخيال والواقع، زي يتعامل مع الهلاوس دي بدل ما هو يكون مصدقها وماشي وراها وخلاص. الدعم الاسري ليه دور مهم جدا في الحالات اللي زي دي، لان في اهالي كتير لما بتلاقي الابن او البنت عندهم فصام، فبالتالي هم ممكن زي ما قلنا يكون عندهم هلاوس تخليهم يفكروا ان هم انبياء، او ان هم المهدي المنتظر او ما الى ذلك. فبيبتدي الاهل يتهموهم بالكفر، وان هم مجانين، وان هم ملبوسين، ويبتدي ان هم يحبسوهم ويعنفوهم ويضربوهم. وده ما بيكونش حل تماما. الحل ان احنا نحاول نفهم ايه المشكله ونعرضهم على طبيب متخصص، ووقتها نحاول نمشي معاهم في اجراءات العلاج، لان الحبس والعنف عمره ما هيكون حل. ولكن الأسر اللي بتدعم عيالها ممكن يكون ده من أهم العوامل إن الشخص يتعافى من الفصام أو أي مرض نفسي موجود. أوقات في الحالات المستعصية بيكون في حالات لازم تستخدم العلاج بالكهرباء. العلاج بالكهرباء بيكون تحت تخدير كامل، ما بيكونش فيه ألم تماما، الدوائية ما بتكونش جايبة نتيجة، وبيكون في خطر على حياة المريض أو على حياة أسرته، إن هو ممكن يأذي نفسه أو يكون بإيذاء حد، أو إن هو يكون بإيذاء حد تاني. فبيكون جلسات الكهرباء او العلاج بالكهرباء بتساعد في تحسين مشاكل كيمياء المخ، او بتساعد في تحسين المشاكل اللي بيكون في المخ، وده بيؤدي ان المريض يبتدي يتشافى نوعا ما. وبعض الحالات اللي بيكون فيه خطر شديد على حياتها ما بيكونش ينفع ان هي تكون ما ينفعش ان هي تكون متروكه لوحدها. اوقات الاهالي ما بتعرفش تسيطر عليها، زي ما قلت لك انهم ممكن يسيبوا البيت ويفضلوا يمشوا مسافات طويله وما بيكونوش فاهمين هم بيعملوا ايه او رايحين لفين، فبيضطروا ان هم يتحجزوا في المستشفى زي مستشفى العباسيه للامراض النفسيه. في النهايه حابين نقول ربنا يشفي مرضانا جميعا. في النهايه ما تنساش تعمل لايك وشير واشتراك في القناه، وتشوف الفيديوهات اللي فاتت، وتكتب لنا رايك في الكومنتات. هل انت تعرف حد مصاب بالفصام ولا لا؟ وهل الحلقه دي كانت مفيده بالنسبه لك ولا لا؟ كان معكم دينا احمد، سلام.